ها قرمي يا بنيتي، درتي التمارين تاوعك؟ ايه ابي، درتهم، ساهلين بزاف. هاتي نشوف. هاك ابي. السؤال الأول يقول: ما هو اسمك؟ كتبت قرمية. صحيتي، هنا جبتيها صحيحة. نزيدو نشوفو السؤال الثاني وش يقول: ما هو لون السماء؟ هذه واعرة شوي. اني جاوبت عليها ابي، كتبت اللون الازرق. نستعرف بيك يا اخي، ما غشيتيش. والله ما غشيت ابي. بارك الله فيك، عندي بنتي ذكية، راني فخور بيك. اي والله يا القراية دي غير كرهت جده، اي واعرة تقتل. واش بيك مقلق انت؟ درت التمارين تاوعك؟ يا واش ندير ربي يعيشك، يا والله غير واعرين يقتلوا، او الشيء اللي راني ندير فيه دوك كل ما قريناش في المدرسة مرة. هات ترى نشوف السؤال الاول، او ساهل هذا وليدي، خاصك غير تخدم راسك شوية برك. قال لك يونس عنده 9 تفاحات ومد لصحابه 4 حبات، كم تفاحة تبقى عند يونس إذا كان وزن الأرض 50 زائد 80 ناقص 40 زائد 165 في 100 متر مكعب؟ ها شت ابي، هذه سهلة هذه. ولا انت التفاح عنده علاقة بوزن الأرض؟ هيا روح ابي جاوب. هكاك ما نجاوبش يا سيدي، الله يسترنا، انا رايح.